طيب. أنا أكون سائل وأنتم مجيبون. أنا مثلا أنا سائل وأنتم تكونوا مجيبين. السلام عليكم. وعليكم السلام. من أنت؟ أنا طالب. أنا طالب في جامعة. أنا طالب في جامعة. نعم، اسأل. ومن أنت؟ ومن أنت؟ أنا أيضا طالب. وهل أنت طالب جديد؟ نعم أنا طالب جديد. وأنت طالب جديد؟ لا، أنا طالب قديم. أنا طالب. قديم. هل فهمتم معناها؟ نعم فهمنا. الآن أنا أسألكم يا سمي، هل أنت طالب جديد؟ نعم أنا طالب جديد. وهل أنت طالب جديد؟ لا، أنا طالب قديم. كيف أنت طالب جديد؟ أنت تدرس منذ وقت طويل. لست طالبا جديد، بل أنت طالب قديم. هل أنت طالب جديد؟ لا أنا طالب قديم. طيب. ويا مصطفى، هل أنت طالب في الجامعة؟ لا أنا طالب في المدرسة. طيب. ويا عبد الله، هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب. أنا أيضا طالب. طالب.